الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر ما تعاقب الليل والنهار، والله أكبر ما أشرقت الشمس وأنارت الأقمار. الله أكبر ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. الله أكبر ما لبى الحجاج والمعتمرون وطاف الطائفون وسعى الساعون بين الصفا والمروة. الله أكبر ما خضع له الخاشعون وبكى من خشيته المؤمنون. الله أكبر ما رفع المؤذنون الآذان وتلا القرآن المرتلون. الله أكبر ما سجد الساجدون وركع الراكعون وهلل الموحدون. الله أكبر كلما هبت نسائم العيد وتعالت أصوات التكبير والتهليل والتحميد. الله أكبر ما أشرقت شمس العيد على الموحدين، والله أكبر ما تعالت أصوات المكبرين والمهللين. الله أكبر ما لبى الحجاج في المشاعر المقدسة، والله أكبر ما ذبح المؤمنون أضاحيهم ابتغاء مرضات رب العالمين. الله أكبر ما سجد الساجدون وركع الراكعون ودعا الداعون وبكى التائبون. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله الذي جعل الأعياد لعباده مواسم للخير والفرح والسرور، وخص أهل الإيمان بأيام تغفر فيها الذنوب وترفع الدرجات وتنزل الرحمات. نثني عليه سبحانه وتعالى بما هو أهله ونشكره على فضله وإحسانه وتوفيقه وامتنانه، إذ بلغنا هذا العيد المبارك عيد الأضحى الذي تتجدد فيه معاني العبودية والإخلاص والتقوى، وترفع فيه أصوات المسلمين بالتكبير تعظيما لله، وبالتهليل توحيدا له، وبالتحميد شكرا على نعمه التي لا تعد ولا تحصى. فيا له من يوم عظيم تفرح فيه القلوب بطاعة الله وتستبشر فيه النفوس برحمة الله، وتلتقي فيه الأسر على المحبة والصلة والتآخي، ويتذكر المؤمنون فيه قصة الخليل إبراهيم عليه السلام حين امتثل لأمر ربه فكان نداء السماء بعد الصبر والتسليم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. فصار هذا العيد شعارا للطاعة والتضحية والاستسلام لرب البرية. نحمده جل وعلا على أن هدانا للإسلام وجعلنا من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة مؤمن يرجو رحمته ويخاف عذابه، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدًا عبد الله ورسوله الذي أرشد الأمة إلى كل خير ودلها على ما يقربها من
أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة والخطيئة بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن التقوى هي الزاد يوم يقف العباد بين يدي الله رب العالمين. فيا أيها المسلمون، هذا يوم عظيم، يوم الأضحى، يوم التضحية والفداء، يوم الطاعة والوفاء، يوم تهتف فيه القلوب قبل الألسنة: لبيك اللهم لبيك وسعديك والخير كله بيديك. في هذا اليوم يتذكر المؤمنون قصة الخليل إبراهيم عليه السلام، ذلك الرجل الذي امتلأ قلبه إيمانا ويقينا، فلما أمر بذبح ولده قال: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. فماذا كان جواب الولد الصالح؟ يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. الله أكبر! أي إيمان هذا وأي يقين هذا! أب يقود ولده للذبح طاعة لله، وولد يسلم نفسه رضا بأمر الله. فلما صدق مع الله جاء الفرج من الله، ونادى المولى: يا إبراهيم يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا، إنا كذلك نجزي المحسنين. ففدى الله إسماعيل بذبح عظيم ليبقى هذا اليوم شعارا للتضحية والطاعة والاستسلام لرب العالمين. أيها المسلمون، إن الأضحية ليست لحما يؤكل فقط ولا دما يسال فقط، بل هي إيمان وتقوى وإخلاص. قال تبارك وتعالى في كتابه: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. فكم من إنسان ذبح شاة ولم يذبح كبره، وكم من إنسان أراق دم الأضحية ولكنه لم يرق دموع التوبة، وكم من إنسان فرح باللحم ونسي الفقراء والمساكين. يا عباد الله، أين نحن من الرحمة؟ وأين نحن من صلة الأرحام؟ وأين نحن من بر الوالدين؟ وأين نحن من دموع الأيام والمساكين والفقراء؟ إن في بيوت المسلمين من لا يجد لقمة يأكلها، وفي المسلمين أرامل وأيتاما ينتظرون يدا حانيا وقلبا رحيما. فلا يكن عيدك لباسا جديدا فقط، بل اجعله قلبا جديدا وتوبة جديدة وحياة جديدة مع الله. فيا أيها المؤمنون، إن من أعظم ما يفسد القلوب المعاصي والذنوب، فكم من نظرة محرمة أظلمت القلوب، وكم من أغان وملاهٍ أبعدت العبد عن ربه، وكم من شاب أضاع صلاته، وكم من فتاة تبرجت ونسيت أنها ستقف بين يدي الله. فيا أيها الشباب، توبوا إلى الله قبل أن يغلق باب التوبة. فيا أيها الآباء اتقوا الله في أولادكم، وأيتها الأمهات ربوا أبناءكم على القرآن والصلاة والحياة. إن الدنيا والله راحلة، والأعمار قصيرة، والقبور تنتظرنا، والموت يأتي بلا استئذان. عباد الله، أين الملوك والجبابرة؟ وأين الأغنياء والمتكبرين؟
دفنهم التراب وبقيت الأعمال. فيا من فرط في صلاته ارجع، ويا من عق والديه تب، ويا من ظلم الناس رد المظالم إلى أهلها. فإن العيد الحقيقي هو عيد من غفر الله له وستر عيبه وأدخله الجنة. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا. الحمد لله الحمد لله الذي أكرمنا بهذا العيد المبارك وجعله يوم فرح وسرور وذكر وشكر. نحمده سبحانه على ما هدانا للإسلام وبلغنا أيام العشر الفاضلة ووفقنا لتعظيم شعائره وإحياء سنن نبيه صلى الله عليه وسلم. ففي هذا اليوم العظيم تتعالى أصوات المؤمنين بالتكبير والتهليل، وتفرح القلوب برحمة الله وفضله، وتجتمع الأسر على المحبة والتآخي وصلة الأرحام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أمة الإسلام اتقوا الله تعالى واعلموا أن أعظم ما يقربكم إلى الله سبحانه وتعالى صدق الإيمان وإخلاص العمل. فيا عباد الله، في هذا العيد يفرح المسلمون، ولكن هناك من يبكي في الصمت. هناك أيتام فقدوا آباءهم، وهناك أرامل أثقلتهن الحياة، وهناك مرضى يتألمون على الفراش. فلا تنسوهم من دعائكم وصدقاتكم وإحسانكم. واعلموا عباد الله أن الله أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وأيها بكم أيها المؤمنون من جنه وإنسه. فقال جل من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن العشرة المبشرين بالجنة، وعن أمهات المؤمنين، وعن آل بيت نبيك الطاهرين، وعن الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعل بفضلك كلمة الحق والدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين من المسلمين
اللهم انصر إخواننا المستضعفين من المسلمين، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا ومؤيدا وظهيرا، اللهم احفظ عليهم دينهم وأمنهم وإيمانهم، واجعل كلمتهم على الحق والهدى. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد بهم سوءا فرد كيده في نحره، واجعل تدميره في تدبيره يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بالظالمين والمعتدين، اللهم عليك بالظالمين والمعتدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم أخز من حارب دينك وصد عن سبيلك وآذى أولياءك المؤمنين. اللهم اكفنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن، واحفظ أمة محمد صلى الله عليه وسلم من كل سوء وبلاء. اللهم عليك بأعداء الدين الذين يحاربون الإسلام ويصدون عن سبيلك ويؤذون المؤمنين. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وزلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم اكفنا شرهم بما شئت وكيف شئت فإنك أنت القوي العزيز. اللهم من ظلم المسلمين أو سفك دماءهم أو أخاف أهلهم أو اعتدى على بلادهم فأرنا فيه عجائب قدرتك. اللهم انصر المؤمنين المستضعفين في كل مكان وثبت أقدامهم واربط على قلوبهم وأنزل عليهم نصرك وتأييدك يا أرحم الراحمين. اللهم أهلك اليهود والنصارى والمستعمرين والمنافقين ومن تبعهم يا قوي يا عزيز يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود والمنافقين والنصارى، اللهم اجعلهم عبرة للمعتبرين، اللهم اجعلهم عبرة للمعتبرين. اللهم زلزل أقدامهم وشتت جموعهم ونكس أعلامهم وانصر عبادك على الموحدين يا رب العالمين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم سلط عليهم الطاعون، اللهم سلط عليهم سنين كسنين يوسف عليه السلام. اللهم يا رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا قوي يا عزيز، وفك أسرار المأسورين، وقض الدين عن المدينين، ونفس كروب المكروبين. اللهم اجعل هذا العيد عيد خير وبركة وأمن وإيمان على جميع المسلمين. اللهم تقبل منا صالح الأعمال وتجاوز عنا في الخطايا والزلل واختم لنا بالحسنى. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصالح أعمالنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم فرج همومهم ونفس كروبهم واشف مرضاهم وارحم موتاهم. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين لما تحب وترضى، واجعلهم رحمة على رعاياهم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.